السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا شباب؟ معكم أخوكم سامر علي من قناة ستيج إكس. كان المفروض الفيديو هذا أصوره أمس، لكن لقيت نقص في بعض المواد اللي عندي، بالتالي أجلته لليوم. اشتريت المواد الصبح اللي هي منظف الإلكترونيات WD-40 وهيت شرينك والحاجات اللي هستعملها اليوم إن شاء الله. موضوع فيديو اليوم إن أنا هفك الديكورات هذه كلها بإذن الله، عشان عندي هنا الأزرار هذه تعلق، أحيانا تشتغل وأحيانا لا. يعني مثلا شغالة اليوم كثير ما تعلق. عندي اللي هي هذه تعلق مش دائما تتحرك، وعندي الزر هذا القزاز اللي هناك احيانا ما ينزل ويطلع واحيانا ينزل ويطلع، برضه بيستهبل. فاللي هسويه ان انا هطلع كل الفيش اللي هنا، كل الافياش باذن الله، انظفها كلها، ارتبها، اشوف لو فيها سلك مجروح فيها شيء، ونعالج المواضيع هذه بحيث ان احنا يكون عندنا سيارة كويسة، ونكون خلصنا على الاقل جزء من الداخلية ككهرباء. يعني بداية الفك، اول شيء هفك المسجل حدتين زي حرف اليو وتفتحهم، بس انا سويت تعديل بسيط وصار يطلع باليد عادي. التعديل هو ان انا حطيت مسمار سنساج على السوستة حقته يمين وعلى السوستة حقته يسار، فصار يخش ويطلع باليد بدون ادوات وبدون شيء. افك افياشه، الفيش الاول، الفيش الثاني، ويطيح. اصلا انا سويت المسجل هذا كديكور فقط. اللي شاف فيديو البلوتوث هحطه في الوصف. ركبت سيستم بلوتوث على السيارة بحيث ان السماعات تشتغل على البلوتوث بعيدا عن المسجل موجود فقط للديكور. اول شيء المسجل فكناه، طبعا في الطبيعي حدايد على شكل حرف يو، هحط لكم صورتها على الشاشة الحين. تدخلها في الفتحة هذه والفتحتين هذه وتسحبها لبرا زي كذا، تسمع صوت كليك والمسجل يطلع معك، لكن انا حبيت اسهل على نفسي. ثاني شيء المسطرة هذه تسحبها بشويش، بشويش جدا. راعي ان السيارة عمرها كم 70 سنة. وهذه فيش الساعة نفكه نرميها ورا. الحين عندي المسطرة الثانية اللي هنا نفس الأولى، تنسحب سحب بشويش. تفك في ايش زر السخانات اللي ورا، سخانة القزاز اللي ورا. بسم الله، نرميه ورا. الحين بالوحش الصغير هذا حبة رقم 7، نفك. سامحوني بصور بيد واحدة وانا بفك بيد واحدة، لكن تعرفين اللي متابع بيعرف ان اول مرة اسوي الكلام هذا، اول مرة افك واشتغل بيد واحدة دايما.
طبعا اللي بيسأل على الوحش هذا، الوحش هذا بوش مفك صغير. هذه الحبة من علبة الحبوب تبعتي، وركبت عليها الحبوب تبعت المفتاح الاوتوماتيك يعني. الحين خلوني بس اجيب تبعت كليبسات، عشان بدل ما نشتغل بمفتاح وكذا او بمفك نشتغل شغل احترافي جميل. هذا الساوند سيستم، لمبة الفحص، في حاجات اقسم بالله هنا بدور عليها في الكاميرا وهي هنا، الحمد لله. الحين ناخد طول فك كرات البلاستيك كده، ناخد اللي شكلها يعجبك. تطلع ننزل الجير اخر شيء، نسحبها بشويش. عندك افياش فيشين هنا، وعندك فيشين هنا، وفيش هنا، فخلوني افكهم لاني صعب افكهم وانا قاعد اصور صراحة. هنا اللي الفيش اللي راكب في تبعت الانوار اللي هي هذه من هنا، اللي تبعت هذه، والفيش اللي تحتها حق الفرار. هذا الفيش اللي فيه لمبات التحذيرات اللي هنا، هذا الفيش اللي فيه الازرار، وهذه براد. هنا السلك المسؤول عن الموضوع هذا، فيها كسر لكن ما بعرف الكسر هو السبب ولا لا. برا الكاميرا هقعد احاول اجرب يعني لحد ما الاقي الحل، بعدين اقول لكم. هذه الجلدة تكون راقبة في الداير من هنا، فنركبها بطريقة كويسة ونرجع لها. فيش الساعة، فيشين المسجل. هبدأ بمنظف الإلكترونيات اللي هو كيو 22. هنظف كل الأفياش من جوا، ونظف الأفياش اللي في الديكورات نفسها، وافحص الأفياش هذه بلمبة الفحص، وإذا لقيت مشكلة هقول لكم. فخلوني أقفل. هرش بس جوا الأفياش لحد ما أتأكد إنها نظيفة، ورش على الناحية الثانية لحد ما أتأكد إنها نظيفة، ونجرب إن شاء الله. فما يحتاج أصور عشان لا يطول المقطع ويكون ممل يعني، لأنه ما في شيء مهم حاليا. بعد التنظيف صارت الحمد لله شغالة بسلاسة، الحمد لله يعني. ممكن أطفي وارجع أشغل ونجرب تاني. شغالة. كانت الأول مرة تشتغل و10 لأ. كان في لوز في الفيش، إنه الفيش الأسلاك اللي فيها مو مضغوطة مظبوط. ضغطتها مظبوطة ونظفتها. العدادات هذه أصلا للي يسأل، هذا كم لتر فيها كبنزين، كم تمشيني على ما توصل. هنا يبدأ يحسب لي كم صرفيتي طول ماني ماشي. هذا الافرج، وهذا طول ماني ماشي كم صرفيتي.
99 الحين عشان السيارة واقفة، لو بمشي بقعد يزبط، لكن 99 هذه مش الطبيعي يعني. هنا الافرج سبيد تبع الرحلة تبعتي، رحلة 1 ورحلة 2. وهنا ممكن اضبط اعاير مثلا 50 كيلو والسيارة تديني انذار انها مشيت 50 كيلو مثلا. اعاير 100 كيلو وتديني انذار. هنا معايرة 995، انا كنت معايرها على 3 تسعات عشان اجرب شغلة يعني، فمشيت 4 كيلو بس، لاني قاعد احسب قديش انا بمشي بالسيارة يعني. بالنسبة للي هنا تبعت البي والان والحاجات هذه، تقريبا الكسر جاي من جوا كمان، فما هي ضابطة. عندي الزر هذا مش شغال، بالتالي هحتاج سويتش جديد، مش مشكلة. فخليني اطبق الديكور هذا زي ما كان. تطبيقه سهل، تطبيقه كله كليبسات، بس لازم الكليبسات دي تركب في مكانها عشان لا نكسر شيء. كويس انه ما ركب مكانه لسه، نسيت اركب الجلدة اللي هنا، فاركبها، هرجع افك واركبها بعدين نركب الديكور. عندي هنا القزاز، شايفين اضغط لكن ما يبغى ينزل، فهذه برضو من الحاجات اللي لازم احلها. هو الزر هذا، هذا الزر، السلك هذا هو اللي مو ماسك مكانه ابدا زي ما انتم شايفين. هذا الزر، شايفين السلك هذا مو ماسك مكانه، في لوس جامد، فهفكه وهنضفه وبالزرادية بوز نحيف هكبسه على مكان السويتش مرة ثانية، وان شاء الله يشتغل بدون مشاكل. لان اللي هنا زي ما انتم شايفين نظام قديم، نظام كليبسات داخله على السويتشات على طول، فتقريبا مع الزمن وسعت وكده، فهنضبطها ونرجع. عالجنا الزر، صار الحمد لله يطلع وينزل على طول. برضو كان في لوس عالجناه بزردية بوز ضعيف او بوز نحيف، نظفنا وضغطنا عليه وركبناه مكانه مظبوط، فالحمد لله صار تمام. القزاز هذا كان بطيء، كان ابطأ من كده يعني، فعلاجه كان بالدبليو دي 40 وترش في مجرى القزاز تشحمه، والحمد لله اموره صارت زي الفل، وتبدأ تطلع وتنزل، تطلع وتنزل، فتلاحظ انه يصير اسلس، الحمد لله. كان الاول ارفعه بيدي، يعني لما يوصل لهنا ابدا ارفعه بيدي. طيب كده زيتنا القزاز، صلحنا السويتش اللي هنا، الحمد لله. هنطبق الديكورات. كان في جلدة اللي هنا ما حطيتها، كده كده هيجي يوم هفك الطبلون عشان القشور هذه، فالجلد هذه وضعها سهل الحين، مو موضوع يعني احطها في شنطة السيارة. هطبق كل شيء وارجع لكم بعد التطبيق. حطيت الكلبسات مكانها، دخل مظبوط. الحين نيجي ناخذ مساميرنا، 1 2
3 4. طبعا المشاكل اللي في السيارة عندي هذه مشاكل نوعا ما طبيعية ومو طبيعية. طبيعية بحكم موديل السيارة موديل 96، مو طبيعية لأن في سيارات برضه 96 وما فيها المشاكل هذه، اللي هو الأزرار تعلق أو شيء. حسب الاهتمام، حسب النظافة. أنا السيارة جت فترة كانت واقفة 3 سنوات تحت البيت أيام ما كنت في الجامعة، فبرضه كانت واقفة. الأزرار هذه ما حد يستعملها، الشمس بتخبط فيها، يعني اشياء زي كذا. خلينا نجيب الوحش هذا. ميزة المفك هذا انه ما هو قوي لدرجة انه يكسر البلاستيك، وما هو ضعيف بحيث انه برضه تعتمد عليه وانت تفك اشياء في الديكورات زي كذا. زي ما انتم شايفين انا هذا بستعمله في الديكورات الداخلية دايما، ما بستعمله في الاشياء الخارجية لانه ما يقدر يفك شيء برا، لكن الديكور الداخلي يكفي ويوفي بصراحة. نيجي بعد كده المسطرة هذه، ركبنا كل شيء. بعد التركيب برضو نتأكد، لأن أحيانا قبل التركيب حاجة وبعد التركيب حاجة. شغال تمام، القزاز سريع وكويس. هنا القزاز سريع برضو كويس، فالحمد لله نجحنا. موية المساحات شغالة، بس المساحات نفسها يبغالها تغيير. كده نبغى السويتش هذا، نبغى مكاين قزاز خلفية يمين ويسار، لأن القزاز اليمين واليسار ما بنزل ولا بيطلع. نصلح المكيف، نغير سماعات الأبواب عشان ضعيفة، ونركب سماعتين ورا. ما اللي بتكلم كأني ببيع السيارة. وبس مقطع خفيف لطيف هذا اللي عندي لليوم. هذه ما هي شغالة لمبات التحذير، مدري ليه، بس شكله الموضوع موضوع كمبيوتر مش موضوع لمبات، لأن اللمبات شغالة. لكن مثلا اللمبات متأكد 100% انها شغالة، لكن مثلا البريك ما بطلع. البريك امتى بطلع؟ وانا بدوق سلف بينور، بس ما بيبان الا بالليل يعني. فهنشوف الموضوع ده لما ربنا يريد يعني. وبس يا حبايب، هذا اللي عندي اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.